ان انت كنت لسه في البدايه في مذيع في صوت العرب وقت حدوث اغتيال الرئيس السادات. صحيح. اتصرفت ازاي على الهوا وفي اذاعه وقت ما كانت الاذاعه مسموعه لكل العالم العربي؟ طبعا انت كنت جديد لسه. جديد طازه داخل صوت العرب لسه مذيع جديد. وكانوا علشان نقول صوت العرب من القاهره يقعدوا يدربونا شهور عشان كلمه صوت ان انت ده اسمه شعار المحطه. ان انت تطلع على الهوا اصلا. وبعدين ان انت تقولي موجز الانباء او تقدمي اغنيه. قعدنا حوالي 6 شهور تدريب عشان الحكايه دي. فبعدين لما بدات حسيت انه ايه، المفاجاه بقى بتاعت الاحداث، حاسس في لخبطه، في دوشه، في حاجه مش طبيعيه في الاذاعه الخارجيه. بس انت مش حاسس ان انت جوه الاوضه في الاستوديو؟ انا في الاستوديو بس معايا مهندس عقر يعني شاطر جدا ومركز. وبعدين هو كلمني على الداخل في الاستوديو وقال لي خلي بالك في قلق، في مشكله كبيره. ايه هي المشكله؟ قال لي الموضوع كبير قوي وبتاع. طب ايه نسمع. انا عندي تعليمات انه ما نقلش المايك للهوا الى الاستوديو الا لما اسمع مذيع الاذاعه الخارجيه بيقول الان ينتقل الميكروفون الى دار الاذاعه بالقاهره. اذا لم اسمع الكلمه دي لا يمكن انقل. اذا نقلت يبقى انا متواطئ. انا عارفه يبقى عندي في مشكله. فطبعا فضلت فتره كبيره عايز اسمع كده. وانت مش جاي لك؟ كان الاستاذ صبري سلامه هناك. اوكي. استاذ صبري سلامه استاذ. وهو لسه ما ادكش الكيو بتاعك عشان تخش؟ دربكه وضرب ومش عارف ايه وكذا وده. فالمهندس قال لي لا، واضح ان في حادثه، في كارثه، في مشكله كبيره. طب هنعمل ايه؟ الاصوات شغاله، انقل. فقلت له انقل، اقطع. ده قرار كده يعني قرار قوي. فقطع. قلت صوت العرب من القاهره. نحييكم من ارض العروبه من القاهره ارض الانتصارات وكذا وانتصارات اكتوبر والعالم العربي شريك. كلام كله كان جميل. وبنسمع اغاني وطنيه وبعدين انقل الى تحليلات سياسيه عندي موجوده اقراها. وبعدين ارجع لبرامج وثائقيه وتسجيليه. ده انت اخدت دور المونتير انت اخدت دور كل الناس في الساعتين. رئيس المحطه، رئيس الوقت ده. برافو عليك. الثقافه هنا ليها عامل كبير، يعني الثقافه هنا اسعفتك. اكيد. هو تقديري كده للموقف يعني. فجاه بعد حوالي 45 دقيقه لقيت في الكنترول الاستاذ امين بسيوني والاستاذ فهمي عمر. استاذ فهمي عمر كرئيس الاذاعه واستاذ امين بسيوني كرئيس صوت العرب. صحيح. انا وقفت بقى يعني قلت بس ايه اللي انا رحت في داهيه. فكلموني من الكنترول وقالوا لي ممتاز، كويس جدا، امشي كده، كمل البرنامج كده. طب وبعدين يا فندم يعني ما هيخلص. قال لي لا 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 لا، شوف انت ايه ماشي كده، احنا معاك هنلاقي حاجه دلوقتي نوضبها يعني. وخرجت من الموضوع ده بعد قد ايه؟ جه الاستاذ امين وكتب بيانات وكده. وبعدين قال لي تعالى نسجلها في استوديو تسجيل. طب هنقول، قلت له طب ما حضرتك تسجلها بصوتك يعني ده. فقال لي لا انا عاوزك انت تسجلها. قلت له طب ما نقولها على الهواء. قال لي لا، عاوزين نخليها كانها في محتوى اعلامي مصنوع. يعني في مزيكا وفي اكشن وفي يعني في اخراج يعني. فعملت كذا بيان كده. وتخيلي بقى يعني استاذك الكبير واقف وانت على راسك وانت قاعده تقولي الحاجات. المهم يعني يوميها فضلنا كده لغايه لما بداوا يقولوا انه الرئيس السادات راح المستشفى.